لؤي العاني زورائي للموسم المقبل، صح؟ طبعا. طبعا. رغبة لؤي العاني زورائية طبعا. والاستمرار. هو هاي المشكله، قلت لك من بديت هذا الموسم ويا الزوراء توفقت انا، حتى ان شاء الله من تنحل هاي المشكلة يجوز حتى 3 سنوات اوقع ويا نادي الزوراء. هنا درجال يطرح عليك هذا السؤال، يقول لك: لؤي، أنت مخير، وين تريد تلعب؟ رغبتك وين؟ الزوراء أم الطلبة؟ شنو جوابك؟ العب للطلبه. تلعب للطلبة. خلص. خلاص. جواب قاطع. جواب قاطع. اقولها واعيد اقولها، جمهور الزوراء يعني عليهم فضل عليه كبير، لان الوقت اللي كل الفرق تخلوا عن لؤي العاني، فجمهور الزوراء ونادي الزوراء احتضن لؤي العاني. يعني بصراحة هذه كلمة للامانة يعني. اليوم اذا وقعت لا سامح الله وقعت، انا ذاك الموسم العب بالجويه. وصارت الحمد لله، صارت وتمرضت، من تكلف بعلاجي؟ أنت تكلفت بعلاجك. انا اتكلف بعلاج، لانه هو العلاج صار اكثر من، حولوا لي النادي الجوي، نادي قوة الجوي حولوا لي 5000 دولار، من هذا اخذوا فلوس، بس العلاج من تكفل به؟ وهذا الشيء وتعال ودي الدكتور وجيب الدكتور نزع له مي، من تكفل به؟ نادي القنيطري.